في الفيديو الأول كنا شفنا comment comptabiliser les opérations dans le journal. في هاد la séance طلبوا منا de reporter les mouvements des comptes dans le grand livre. Tout d'abord, le grand livre. على حسب la méthode de Monsieur Lotfi تيكون sous forme un tableau. هاد le tableau فيه 6 ديال les colonnes. الكولون الاولى كنحطو فيها لو نيميرو دو كونط اللي كنكونوا ديجا كاتبينهم في لو جورنال. ليبيلي دو كونط اوسي، لا دات اوسي، ليبيلي دوبيراسيون كاينه حتى هي في لو جورنال. مونطون ديبيتور مونطون كريديتور كنشوفوا داك لو كونط واش كنا حطيناه في لو ديبي ولا كنا حطيناه لو كريدي. دابري لا كيسيون الاولى كان عندي كل كونط قدامو لو نيميرو دو كونط ديالو، وفي لا دوزيام كيسيون خاصنا نعاودو نكونطابيليزيو هاد لي نيميرو دو كونط في لو غران ليفر، ولكن هاد المره خصهم يكونوا اون اوردر ديال لو بلان كونطابل، حيت ملي كنحل لو بلان كونطابل كنلقى فيه من كلاس 1 حتى لكلاس 7، ما كنلقاش من كلاس 7 حتى لكلاس 1، يعني خاصو يكون داكشي بالترتيب من الصغير للكبير. وباش نسهل عليا هاد لا ميثود غناخد قلم وندور على كاع هادوك اللي كيبداو بكلاس 1. دونك عندي 1111 وعندي 1481. من بعد ما دورت على دوك لي كونط اللي كيبداو بكلاس 1 خاصني نرجع لو غران ليفر ونبدا بلا بروميير كولون. لو نيميرو دو كونط سي 1111، هو اصغر كونط ما بين هادوك لي كونط اللي عندنا في لي زوبيراسيون. ليبيلي دو كونط خاصني نرجع لوبيراسيون اللي فيها 1111 ونشوف شنو هو لو كونط ديالها، كان هو كابيتال سوسيال. حطينا كابيتال سوسيال في ليبيلي دو كونط. اما لا دات ديال لوبيراسيون غادي نشوفها حتى هي من نفس لوبيراسيون لو 11 2018. Libellé d'opération 15, report. Montant débiteur ou la montant créditeur, on le capital social on chauffe 15, le montant diala 15 le crédit, donc le montant créditeur. Le compte tani li huwa 1481 كان عندنا تحت من الكابيتال اللي هو emprunt auprès des établissements de crédit. غنحط emprunt ونحط في la même date اللي هي le 11 le même libellé حيت عندنا report بجوج. كان في الديبي ولا كان في كريدي نرجع لومبران ونشوف كان عندي 60000 درهم ديال لومبران غنحطها في مونطون كريديتور. ملي غنرجع غنلقى بلي عندي واحد 1481 في لوبيراسيون لو 31. غنحط عاوتاني 1481 ونكتب امبران ولكن ماشي بلا ميم دات حيت عندنا هنا لو 31 2018. غنحط لو 31 2018 ونشوف شنو هو لو ليبيلي ديالها. كان رومبورسمون غنحط رومبورسمون، واش كانت في الديبي ولا كانت في كريدي غنرجع ونقلب. عندي امبران اوبري زيتابليسمون دو كريدي كان 10 درهم في لو ديبي، يعني غنحطو في مونطون ديبيتور. مادام انا ساليت من كلاس 1 غنمسح بالقومه كاع هادوك اللي دورت عليهم بكلاس 1 وندور عاوتاني على كاع هادوك اللي كيبداو بكلاس 2. من بعد ما دورت على لي كونط اللي كيبداو بكلاس 2 لقينا لو كونط الاول 51 ولو كونط الثاني 52. بيان سور كنبدا ب 51 حيت هي صغر من 52. 51 فيها موبيليي دو بيرو، لا دات لو 8 2018، لو ليبيلي سي اكوزيسيون، لو مونطون سي ديبيتور. نرجع لو غران ليفر ونحط 2351 libellé de compte c'est mobilier de bureau, la date في le 8 libellé c'est acquisition, le montant كان في le débit نحط le montant débiteur ديال 10000 درهم. بالنسبه لو كونت الثاني اللي هو في 52 كانت عندنا ماتيريال دو بيرو، كانت في لو 1 2018 يعني اوتوماتيكمون غيكون عندنا ريبور. لو مونطون كان عندنا 45000 درهم في لو ديبي، دونك نحطها في لو مونطون ديبيتور. هذاك الشيء اللي درنا، حطينا 2352 حطينا ماتيريال دو بيرو لو 11 في لو ريبور 45000. من بعد ما دورنا على لي كونط ديال الكلاس 2 خاصنا ناخذوا لا غوم ونحيدوا الكلاس 2 باش نقدروا نبداو في الكلاس 3. لقيت بلي عندي 10 ديال لي كونط من الكلاس 3، كاينه 3111 في لو 1 وكاينه 3 وجوج من 3111 في لو 31، حيت حنا خصنا نبداو باصغر كونط من داك اللي في الكلاس 3. في لو 1 2018 كانت مارشانديز عندنا داخله بلو ريبور بلو مونطون ديال 75000. غنمشي لو غران ليفر وندير ليها لونجسترمون 3111 مارشانديز في لو 1 كانت ريبور قلنا 75000. غنمشي ل 31 2018 غنلقى بلي عندي مارشانديز وحده في لانولاسيون ستوك انيسيال والكونستاتاسيون ديال ستوك
الفينال. غنمشي لو غران ليفر وغندير عاوتاني لونجسترومون. عندي 3111 مارشانديز في لو 31 والثانيه حتى هي في لو 31. غير هو في لو ليبيلي دوبيراسيون وحده انيلاسيون والاخرى كونستاتاسيون. وحده دخلت ب 115000 درهم والثانيه دخلت ب 90000 درهم. الكلاس 4 5 6 7 تخدموهم بنفس لا ميثود اللي خدمنا بها لي كلاس الاولين. يكفي انكم تتبعوا لوردر ديال لو بلان كونطابل. بالنسبه لا بالانس حتى هي بحال لو غران ليفر كتكون سو فورما طابلو فيه 6 ديال لي كولون. الكولون الاولى فيها نيميرو دو كونط ليبيلي دو كونط ديبيتور ولا مونطون كريديتور واش لو سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. دونك هنا فاش كتختلف لا بالانس على لو غران ليفر. خاصكم تعرفوا انكم الا ما كنتوش دايرين لا دوزيام كيسيون اللي فيها لو غران ليفر راه ما تقدروش ديروا لا تروازيام كيسيون ديال لا بالانس. نبداو بلو كونط الاول اللي هو كابيتال سوسيال. غنرجع لا بالانس وغنحط كابيتال سوسيال ونشوف واش كان في لو ديبي ولا كريدي. كان مونطون كريديتور دونك غنحطو في لو كريدي يعني سي ان سولد كريديتور. دوزيام كونط 1481 اللي هو امبران كاينين جوج. انا هنا في هاد الحاله شنو خصني ندير؟ غنمشي نشوف لو مونطون كاين واحد في لو ديبي واحد في لو كريدي. غنرسم كونط شيماتيك غنحط امبران وكندير مونطون ديبيتور كان 10000 درهم مونطون كريديتور كان 60000 درهم. غنقول شكون الكبر و 60000 ولا 10000. 60000 هو الكبير دونك ما نكتب والو بداك الجهه وغنجي ونكتب سي ان سولد كريديتور. 60000 موان 10000 سي 50000. نرجع لا بالانس ونكتب سي ان سولد كريديتور ديال 50000. نمشي لا تروازيام كونط اللي هو كان عندنا موبيليي دو بيرو 2351. غنشوف موبيليي دو بيرو فين كان في لو ديبي دونك غنرجع لا بالانس ونكتب 10000 درهم في لو ديبي. غنرجعو سي ان سولد ديبيتور بيان سور. بقات لينا ماتيريال دو بيرو اللي حتى هي في لو ديبي 45000 درهم. كنحط 45000 درهم في لو ديبي دونك سي ان سولد ديبيتور. troisième compte اللي هو لا مارشانديز 3111 عندي 3 فوا. غنرجع للغران ليفر غنلقى بلي عندي 3 كونط ديال المارشانديز. هنا كنسهل عليا كنمشي لو مونطون ديبيتور كنشوف شحال من مونطون عندي جوج. عندي 75000 درهم و 90000 درهم وعندي في لو مونطون كريديتور 75000 درهم. غنرسم كونط شيماتيك غنحط في لو ديبي 75 و 90000 وفي لو كريدي 75. غنجمع 75 و 90000 هي 165 و 175 نعاود نهبطها ونقول شكون اللي كبر واش 165000 ولا 75. دونك ما نكتب والو في بلاصه الكبير وغنجي وغندير سي ان سولد ديبيتور ونقص 165000 ناقص 75 اللي هي 90000 وغنمشي نكونطابيليزيها في لا بالانس اللي هي سي ان سولد ديبيتور ديال 90000 درهم. ندوزو لو كليون اللي فيه 3 كونط هو عندي فيه 38000 ديبي و 33316 هي في الديبي وعندي 15000 لو كريدي. دونك نرسم كونط شيماتيك ولا غير بعينك هنا تولي تعرف. غتجمع 38000 بلس 33316 وتحطها في لو ديبي اللي هي 71316 وديك 15000 اللي كاينه في لو كريدي غنعاود نكتبها في لو كريدي وغنمشي ندير كونط شيماتيك ونشوف سي ان سولد ديبيتور ديال 56316. ايطا تي في ريكوبيرا فيها 3 د لي كونط تا هي عندي 3 كلهم في الديبي دونك غنجمع ديك 14316 زائد 500 زائد 300 ونمشي نكتبها هنايا هي عندي 15116 وفي لو كريدي ما عندي والو ندير تيغه صغيره دونك سي ان سولد ديبيتور. ندوزو لكلاس 4 اللي هو لو فورنيسور عندي فيه 2 كونط عندي مونطون في لو ديبي و مونطون في لو كريدي. غنمشي لا بالانس وغنحط واحد في لو ديبي واحد في لو كريدي. الا لاحظتوا ان 85796 ايغاليتي مع لو كريدي دونك اش خصني ندير؟ نمشي لو سولد وندير شرطه يعني نول زيرو. عندي فورنيسور افي ابي من بعد الفورنيسور عندي فيه كونط واحد اللي هو في لو كريدي دونك نمشي لا بالانس ونكتب 85796 في لو كريدي دونك سي ان سولد كريديتور بلو ميم مونطون. هاد لي كونط كاملين اللي بقاو ليكم من الفورنيسور افي ابي حتى فونت دو برودوي اكسسوار كلهم حتى هما غادي ديروهم في لا بالانس. غادي تخدموه بنفس لا ميثود اللي خدمت انا من كلاس 1 حتى الكلاس 4.